موسيقى يعني اكبر رد على الناس الدعاة للتفرقة والتقسير انا شايد ان احنا كلنا امه واحدة مش اه ما احناش محتاجين تأثير برحب بالشاعر اه رضا عبدو اه شاعر محمد مين زي محمد زهر مينو اه اه شاعر رضا عبدو الشاعر محمد زهر ميهوبي الشاعر سيد داود الشاعر مسانا بن عمري الشاعر ياسر فريد والشاعر الهام ابو ضعي هو بالنسبة لي المفاجأة حاليا اه طول رحلة المينيا وهو انا شاعر مع الشاعر الكبير اللي انا بحبه احمد السنددان ايه اللي منع تنطلق ايه اللي منع تنطلق تفك اللي جام ما هو كان زمان مفتاح كنوزي بين ايديك ايه اللي خلاك تحدفه بين المدى لفت حصانك في المدار لفت حصانك ليل نهار ولما تتعب رح تعوي سيفك وصدي من جرمة ما احلل لما بالكلمة الحلوة بتاعتنا يعني انا بحس والله العظيم لما اي نادوة بحس بحميمية غريبة بحس بفرحة معرفش بتطلق على وشي كده بقى بقى فرحانة لان فيه وجوه يعني مثل للكلمة الحلوة والحضور الطيب والجمال كله فانا بجد انا فرحانة النهاردة يعني فانا هقول حاجة بقى معرفش بقى تفاصيل عبثية تأتي وتطور كالنسيان خلف متاهات الشوق كغيمة متمردة تشاكس القمر تبني وطنا فوق الشطان تنحتني فصيدة على جدار الازمنة قوافيها وحيدة وحروفها شريدة ترسم شمسا تعزف همسا حين تمروا تمروا ولكن عني بعيدة يا بسمة اشفاق الزات المنسية يا كعبة عشاق الأرض الكروية كفى سراخا يلهى سعطشا خلف جدار البئر الكائن في عيني كلهات الطير المجنون السارح نحو الحرية يتمايل فوق غصون الوجد ويرقصون حول طيوفي الوجد الغجرية يا بدري اللي نشيت وتربيت واستهلك قالوا لي إنك جميل طلعت أصيل واستهلك لما رأتك العين لقيت الصبح مساء تهلك شديت وراك الخطى لحد البيت وبست تهلك وطلعت بدري تمام نورت الخراش ومخد قالوا لي رضيت وقبلت العطى والخد ساعة زمانة ساعة رمان الهوى والويت فادي فادي الحد والجيد ما فيش حد ما ساعت الفادي يا ابو الشفايف كريز يا ابو الجوام لينا يا ابو الشفايف كريز يا ابو الجوام لينا جافل ببان المحبة منفرط ولا لينا نزلنا حرب الغرام مع هجرة سنين وسنين بلعنا صفر اليدين لا علينا ولا لينا بلعنا صفر اليدين لا علينا ولا لينا شرقنا في موطن الثاني من مورية مصر العربية أن ألتقي بهذه الوجين الطيبة من أدباء وكبار الشعراء وما مصر أي أديب عربي الموجد نظري يصل إلى مصر هو وصل إلى قمة الهرب ثانيا لا يقوتني أشكر الشيخ محمد قيوس كدهلش من المملكة الأوردينية غاشمية وكذلك السفر يقدر هذه الأمسية بالإلتقاء بهذه وجهة الجنية وكذلك لأقوي عيد عطية العمير العجر العمان المعروض وكذلك ابن العمد وعنق الله سليم الواقصة الولوي وكذلك ابن العمان المعروض هناك فكرة عندي فكرة عندي وكذلك دائما ارتباط بيننا ويعرفنا من كل يوم على أدباء وكذلك ساحل أمورنا في جمهورية مصر العربية هنا وهو أخوي الشاعر المعروف محمد عبد النووي حسن فكرة عندي فكرة عندي فكرة عندي فكرة عندي كالسعودي لا أقام على اللهجة المصريية لما نظر أنه مصري لا يقام على اللهجة السعودية ولكن لنقص الثقابة بالشارع العربي لأنهم أصرا ما شابه دبارهم دحيلهم في الأمسيات أو في المنقايات يعني الموجودة اللي نعيبهم بيرتني العزيز نزيل منك والنحضر دل لهم دام الشعر في يدك سمامه صاحبك يسري على مطلوبك الليلة تمنى أنت في مصر العروب أهم أنت في دار المنا نعني جوم الشعر نسمو من على ذوق وفنة في بلاد الليلهم تكديري وافي باحترامة لكن الليل تراها يا عميلي غيري عنا يا العميلي ارسل المرسول لديار اليمامة يا دبوية الثقافة حسها في نهو منا طيري يا شيهاني بالمعنى على متنا الغامة خلي عود الموزي من شعرك على اللحنة تقنة واجتنب ذو العواصف لجل ما تكسر عصامة اضطف زهور المعالي من غصيرها لا تثنى وانت شاعر لك مشاعر تعرف الدرب ونظامة يا رفيق الجنبي حنة ما ليقول اليوم حنة لكن الجمهور يحكم يلعي ميلي بخيتامة تبقى قصيدة في حياتي قصيدة قولني لها ميقات من حيث تاتي همست علي للشعر مطلعة جديدة نظرتها بالعين نظرة مراتي واعكس لها منظور صورة بعيدة أما تروح هناك عند البناتي ولا تجي لرجال حالة شديدة لزحمة الأشواق تاخذ صفاتي تلقى عليها وصف حالة بريدة بيها احترام الذات مقلوب ذاتي محن ما تكن النفس عندي زهيدة غير الخيال وحلم سامر مباتي زاح الضرام الزاح بقلام إيدة شعة من الوضاح خدنة ثباتي مزر جوار الصيف بارقة رعيدة حتى شعرتني ضيب نورة ثباتي فوق النجوم وضوح ثغرة وجيدة أخيلها بكم ردنا العباتي وقتالها بنبضة ينزف وريدة ليلة سمر قراب ماضر نباتي من أنت فرها التال مزنة وحيدة يلوي بناها ري عين المهاتي ذربة سراب اللال شمسة البيدة عنكتها بخلاص غاية موناتي حتى اثمرت بروح تسمو شريدة كانت حيالي يقول همسة رصاتي برد الشوار الغي منه وليه بالنائلة نوعية بقى انطر الأعجى بقى بقى الحكامة هي منها كبا هي بقى صادق مع الشاهرة الهام أبو صادق بسم الله الرحمن الرحيم طبعا أنا لن أطيل بالشكر لمصر لقناعات التامة لأن مصر هي كبير القوم وكبير القوم خادمهم كما قال أبو كيصل من لم يمر على مصر فهو ليس الشاهر كانت هناك ندوات في مصر قبل عام في ساقي تصوكات من أجمل ندوات في حياتي بصراحة غزة يمكن وطلسينها خصوصيا نوع مصر نحن درسنا منهج المصر ونحن بيننا ومصر يمكن علاقة خاصة لذلك نفهم في تقاليد مصر ونتكلم شوي باللجو المصري سأحاول طبعا بحضور الكرام لن أذكر أسماء حتى لا تسقط أسماء يعني رحب بجميع المجهة الطيبة زملائي يصلوا للمرحب فيه بس أنا طيب لكن أنا في قصيدة قصيدة يابهية فكرة مأخوذة من من أغنية الفنان الراحل العظيم حمد الرشدي وطبعا كلمات المفتح الأب نودي وهي قصيدة بمر فيها اسم طفل فلسطيني اسم فارس عوذة فارس عوذة من من لا يعرفه هو طفل فلسطيني في غزة الذي واجه الدبابة بالحجرة وستشفى الصورة zone يبهية علمونا أن مصري دي حكاية يبهية عمونا أن مصري دي حكاية أول سطر أنا عربي وآخر سطري ما فيش نهاية يبهية علمونا أن مصري دي حكاية أول سطري أنا عربي وأخر سطرerapي وآخر سطر ما فيش نهاية وإن محمد يعني قرقس والكنيسة بقلبي جامع وإن الإبطي يعني مصري إذو خشنا وعودوا فارع يبهية خبريني عن صحابي من زمان يبهية ونجاية شفت فارس عدواقف يحكي عنك للمكان قلت عيني دي خانتني أنا سبته قوة دمه في المخيم من زمان قال لي فارس أنا يما أحضنيني بها وغزة أنا متقل عني الفخصارة متبدري صدقيني يا غاية أمي اللي ماذه هو جسمي أنا عشت بقلبي مصري وتولدتي من زمان بسم الله أبتدي وشيطان شعري يهتدي لا هي كرامة مني ولا يسكنني نبي بس القلم من عيوني يستحي إلهام أنا أول حروفي شعر وآخر حروفي وحد بسم الله أبتدي وشيطان شعري يهتدي لا هي كرامة مني ولا يسكنني نبي بس القلم من عيوني يستحج إلهام أنا أول حروفي شعر واخر حروفي وحي بسم الله أبتدي وانا بنت الكرم والجود بسم الله أبتدي وانا بنت الكرم والجود امزن رب عز وما له حدود من بني حنجر يا ولد الحضر أصلي الفداوة وبيها فتخر أعشق صدق المشاعر وما أريد المظاهر أعشق صدق المشاعر وما أريد المظاهر ما دول أبوي فلان ولد فلان أقول أنا الأصيل من تلك العشيرة يعني بصيغة تجمع كل الربع وما فرق بين العربان يعني بصيغة تجمع كل الربع وما فرق بين العربان ولا فيت لديرتنا ولا فيت لديرتنا ضيفة الكلة علينا تقول ام عزز مكرم وصاحب بير أصيله ولد أصول والأصل الأصل جيت تنام على الهزازية على الربابة وضحكات الجميع وتصحى على صوت المهر على القهوة المرة تقوله لم بالضيف مقامك كبير يا الله مكبرة والشعر بدمانة الشعر بدمانة ما نهواح بقدر ما يهوانة زرعناه في صخرة البوادي في الطير الشاذي في كحلة العين في حنت الزين فأنت المشتاب في أهات العشاك عرفتوا منكم؟ أنا الأصيله أنا الكحيله أعشق طيبة الحضر وخاف غضر المدينة أنا حامل نألة نوعية لشاعر كبير أنا حقيقي يعني من أشد المعجبين فيه من أشد المتحمسين الشاعر عزة الطيري سيدة من أرض القدس تضم جراح الزوج تغني أعطني النار وغني فالدمى سر الوجود ولهيب النار يبقى طالما يبقى اليهود أرشقها بمياسم وردة أرشقها بمياسم وردة ترشقني بسهام تجاهلها فامتلأ الجسم الناحل بثقوب عدة فإذا مرت ريح فوق جراحي سرت الناي العازف لصبابتها موال مودة كلب مسكين نزع حنجرة كلب مسكين نزع حنجرة فاستأجر كلب آخر ينبح من خلف الباب والكلب المسكين يحرك فكيه ويقفز وسجين درجع شمسا وسجين درجع شمسا دخلت من شباك الزنزالة في الصبح عليه قال اللغوي وجوز إذ أن الشمس بإيماع الآراء الموثوقة أنثى قال اللغ يا حبيبي يا حبيبي أللي بيضح وليه بعش الله ولي التموت أمي علي مقهورة ولي حبيبي بتعايش على زكر قصورة ولي التموت أمي علي مقهورة وليت تعيش بحبيبتي يا علي زكرة وصورة ليه يا بلادي بلادي سايدة من بعد أطراب انا اللي سهرت كل الليل كل ع عمري هرسه ع الحدود بضحب نفسي بضحب نفسي واساعده انا اللي سهرت كل الليل كل ع عمري هرسه ع الحدود بضحب نفسي بضحب نفسي واساعده انا اللي سهرت كل الليل كل ع عمري هرسه ع الحدود بضحب نفسي بضحب نفسي واساعده انا اللي سهرت كل الليل كل عمري هرسه ع الحدود بضحب نفسي بضحب نفسي واساعده انا خصت عليهم من اعاديهم خصت عليهم من اعاديهم هلقيهم من اتأمر عليك يا بلادي لي يا بلادي لي يا بلادي سين الدم على أقراضي شكراً لكم يقول لي جباني يفكر يأذيك يفكر يأذيك يتاني أنا قبل ما موت هوصل كلنا هوصل كلنا على الثاني يقول لي جباني يفكر يأذيك يتاني يفكر يأذيك يتاني بكراً حق هيرجع ومصر تشوف وتسمع بكراً الحق هيرجع والدنيا تشوف وتسمع قبل ما بوصل كلمة بوصل كلمة على الثاني لكل جباني يفكر يأذيك يفكر يأذيك يتاني أنا قبل ما موت بوصل كلمة بوصل كلمة على الثاني لكل جباني يفكر يأذيك يتاني يفكر يأذيك يتاني بكراً الحق هيرجع والدنيا والدنيا تشوف وتسمع بكرا الحق هيرجع والدنيا تشوف وتسمع وبقى على الصوت هلطأوا وأقول تعيش يا مصر هتعيش يا مصر هتعيش يا مصر أقدم لكم يا سادة ابنتي رهام اسم ابنتي اسود فاحم شعره ينسدل كأفرع السفسافي على ظهرها أبيض ناصع وغهر ست سنوات هذا عمرها عربية فلسطينية أقدم لكم يا سادة ابنتي دائماً تقبل يدي وتذهب إلى جيبي تأخذ ما تشاء ذهبت تشترم حلوة التي تريدها قبلتني وقبلت ولدتها قبلتني طيرين ورفى الجناح الفوق أجوب الفضى وروم قمة عواليها أعنق شعاع الشمس قبل إياها مخروك قبل تنتشر فقال أرضي شعاعها أشوف الورود اللي على أول شذر وفتوق أشوف الزهور اللي ندهاري سقيها أشوف النخيل اللي سعفها يشيل عذوق وشوف المياه اللي نظفهم جاريها جناحي يغليني عن الجاهل المطفوق وكبار ديار اللي بشرها عذافيها أدور بلاد العز والمرجل والذوق من الجاه وأشوف الدار وأعرف حراويها ألاليتني طيرين ورفى الجناح الفوق أجوب الفضى وروم جمّة عواليها أعدل أعدل يوم يا زمان نفسي أحس معاك بأمان عشت معاهم حب في حب ساب جراح جوه القلب ضاع الحب وفين الرحمة في دنيا غطارة وزحمة يا ما نفسي أرجع زي زمان قاعدل قاعدل يوم يا زمان أبص بعيني في الغربة وقلم احتفق أبص بعيني في الغربة وقلم احتفق في كل طريق في كل وشوش بتتقابل بتتلاقي في كل صديق أحس بقلبي بيطارد سنة عطيفك يسيقني ويقلي في الشارع يبص بعيني ويرجع عينه مكسورة كسيف البالي لأن الصورة مش أنت ولا طيفك ولا قلبك لكنه خيري كسيف البالي كسيف البالي كسيف البالي طيب ندخل على الحزن شوية إن دا كنت مش عايز البالي أنا وأمي أنا وأمي بقلنا سنين ما شفناش بعض ولسه كمان سين يوم وعد يوميها كمان مش عارف هشوفها فيما وترجع تاني أيامنا أشوف الساعة في يوم الوقت كانت بشرة لكل الكوم تبات الليل تبات الليل نور الفجر صهرانا دعا وتسليحها تصلي الفرد في معاه كانت تسهب لحد الصبر تقوم تدعي لكل الناس خشوح أساس كانت لي يا ناسين الروح كانت تصحى تغطيني في عز الليل تدفيني في عز البرد وأحلمها تاخدني الفوق تهنيني أروح لبعيد وأرجع تاني تهديني سلام الروح حناني القلب اللي مايعرف شر ولا بتتغر ولا بتغريها دنيتنا تاخدني الفوق في أحلامها في أحضانها مشاعر دفية وعفية وجاني يوم شفت عينها مرضانا وزعلانا وحبت قلبي تعباني عدت حزيني خدت عقلي وروح قلبي وإحساسي خطفها الموت سبتني وحيد بلا أحلام ولا أيام ولا أنغام ولا أدين بقلب الرحمة تهديني تغطيني في قلب الليل تدفيني في عز البرد يوميها صحيح كالنفسي أموت وتعيش وتفضل ورد ريانة عبير للكوم لكل الكون ويفضل نورها جوايا ينور لي طريق الخير لكل الغير لكل الناس اللي عارفوها وشافوها وحتى الغير كانت بشرة طريق النور بترسم لي ملامح نور بقى هالسنين على هذا الحال أردت بيني وبين نفسي كلام موال فضل عايش شوك وجداني يرجع لي أحلامي ويسحب مني أحزاني بقى هالسنين أنا وهي ما شفناش بعض ولسه كمان سنين وسنين بيوم الوعد يا جارحين جلبي جلبي تعود على جراح دمعتي صارت عزيزة وإحساسي ودع مدابه راح ما عادي في ذا التداول ولا عادة بتأثر جراح كنت ظن الحزن لحظة يغيب الليل بنور الصباح خابة ضنوني بجنوني حزن القلب باقي وقلب الحزن براح يا جارحين قلبي أحل بكو بالله صدق المشاعر ما ينشري وإن باعتماث القاف كالطفل يوم يبتلي ما يسبق السماء منكو وليكو أشتكي وأكذر لله يا جارحين قلبي شاعر أنا حساس بصدق المشاعر مبتلي وما أشتكي للناس أبكي ودموعي تختفي من قبل ما تسيل بعزة النفس مبتلي وكبريائي أصيل والله لدمعي ينكشف لتعتلين ذياب يمكن بالشبب تختلف بص الطبع غلاب وانا عنك أختلف بجرح المشاعر ما أريد وبانهزامي أعترف وانت بجرحك تزيد حسبي أني بشار أمنت كما تريد قلب مثل الحجر بل قلب مثل الحديث يا جارحين قلبي جودي تعود علي بسرعة بيتنا عيون بتخاف الغربة والعتمة ومتهات الليل بيتنا نخيل طارح ومطارح فيها الضلة وفيها الجيل بيتنا طريق مليان جناديل بيتنا عيال بتونس بكرة ورغم الزكرة غموا عليهم بالمناديل عد عليهم فجر سارة عن أمورة بترسم صورة وفرحة وضحكة وصدخة الخير عنوض أسمر وعشل الصورة ولف الدورة وركب الخير تعب الفجل وتعب عيالي نعس الفجل وغط عياله وقل عيونه بحبه وهمس أعرف وقت فزهارة على كيفي ومشهاتي أعرف وانزل الميدان مع الشعار دي شوحة ولا أمدح على نفسي ولا أعشق أنا ذاتي إذا هزت مشاعرها تنفر للزهار بوحة عليها من دخون العود على زرق عند باشاتي إذا يبحر بها الشاعر بمجدافع على لوحة يغوص بحورها الجم على موجة بحرعاتي بعد ما دقن الهاجوس تحرك للصدابوحة على صفحة معانيها تقراني كما الآتي تقراني عذاب الوقت وتراحة مع فروحة تقراني وتكتبني باحث بمعاناتي تقراني لها الشاعر والاسم بسها لوحة فيها من موسوم الوقت تجسيدي مع وقاتي تقراني من المجدان مشاعر جاوبة نوحة يغفي سترها تبيح بكل آهاتي ألبسها جواهرها على ضربي من جروحة عليها كل ما شلت من أحلامي وصحواتي معي تسري معي تصبح والأبواب مفتوحة طرت في معانيها من الشرفة على بياتي عليها من سنة شعري ترحب حربها ضوحة لها ساري يخيل البرد والرعاد زبراتي أقير في محيط الشاعر وأسمر في سمادوحة قطبت قطبت الشاعر على كيبي ومشهدي بسميه كثير الله صلى الله عليه وسلم يا مشغل بالي يا مشغل بالي وقلبي وفكري طب تستأثنين هم باك؟ يا مشغل بالي يا مشغل بالي وقلبي وفكري عز الله أني سنتفك حياة مشهور الوقت يجري يا هوا الوقت يجري يا هوا والعمر يجري والله يدبرها عصر ووع محلول احضر تقول الوقت بدري وبدري يا ملحمة شعري وبوحي على القول أنت أمل في خاطري نور فجري وانت بهار الشعر عن كل منقول أنت حياة الروح من دبل تدري أني معك حايم ومدفول شعرك ماهد وأعرف اللوم قدري وأحرص على مغول رايع ومغبول أي أمين من صدا بوح صدري أبطل المعنى على حد مسلول تلعط بحروفي على نهر يجري على الشرحي من كل معسول أهي من ضميعة ونسري ونفرنجوم من الجواهر معلول وعيش في دنيا ورا بعد عمري بين الخيال وبين واقع ومدفول أنا انتظرت وتاري الوقت مدري إذا أنت حالة وأصبح الكل مدفول